Yo l'équipe، غادي ندير لكم tutoriel كيفاش débloquer ثلاثة تاع les skins gratuitement في Fortnite Epic Games. Les skins اللي هما هادو هما، دوك نوريهم لكم. Pour l'instant راني مدبلوكي غير زوج. كاين skin هذا تاع الطفلة هادي، هذا direct دروك نقول لك كيفاش débloquer هذا ال skin. هذا ال skin باه débloquer غادي نخلي لكم lien في ال description. تروحوا لهذا ال site هذا تاع LEGO. Premièrement من تجي ال lien هذا clique على sign in. انا déjà راه عندي ال compte، درت register حل compte جديد. انا راه عندي واحد. ندخلو. La vérité مانيش عاقل على ال mot de passe. Ben voilà l'équipe، le fait تحل ال compte تاعك هنا في هذا تاع ليغو، في ال site هذا تاع LEGO. Normalement نحطو قاع تحت، ما راهيش هنايا، ما لقيتهاش. وين راهي؟ بالك انا من c'est bon درتها ديبلوكيتها، c'est bon ما كاش. لا، هاي وين هادي. باه débloquer هذا ال skin هذا clique هنا link my Epic، ينتحلك ال Epic تاعك، ال Epic اللي تلعب به Fortnite. روح ل applications et comptes، هاي وينه، حوس على هذه ليغو. ايا نتايا دير لها associer، تلقاها كيما هكا associer، تدير associer. من تلينكي ال compte تاعك تاع Epic مع تاع هذا LEGO، juste تدخل يعطوك هذا ال skin هذا exact، يعطوك هذا المرة هذه. من موراها كاين deuxième skin، skin هذا هو هاوينه هذا الراجل هذا. ال deuxième skin هذا باه débloquer هذا داخل في ال game. دوك نتلاقاو داخل في ال game ونفهمكم كيفاش ديروا. Yo l'équipe، l'essentiel من تدخل Fortnite لل game exact باه débloquer ال skin تاع هذا ال personnage. Déjà باه نوريلكم انا ما عنديش les skins كاع، عندي هادو les skins اللي ديبلوكيتهم déjà دروك. هذا ما كان ال skin اللي عندي هذا وعندي هذا المرة هذه. هي normalement ما تشوفوهمش هكا، ما يجوش كيما هكا، يجو exact هكا. نديرو هذه voilà case voilà ها les skins اللي كاين. هذو هما les skins هذو اللي عندي. المرة هذه ديبلوكيوها كيما قلت لكم غادي تلقاو ال lien في ال description، كليكيو عليه، ريليو ال compte تاع ليغو هذا مع ال compte تاعكم تاع ال Epic. هذا مكان هي تدخل لل game يعطوك هذا ال skin هذا. هذا ال deuxième دوك نوري لكم كيفاش، حاجه سهله ماهيش واعره كاع. شايل هذا ال deuxième مشيت شويه وقت، انا غادي نلخص لكم à peu près، ما غاديش ندير لكم vidéo complète عليه parce que شد الوقت يطول. كيفاش voilà حوص على هذه تاع logo Fortnite، LEGO Fortnite. ها وينها LEGO Fortnite. اختار، رجعت الكاميرا راهي مدرقه. انا déjà راهم عندي، انا مكريت déjà ال monde، كرينت un monde. نديرو vas-y نديرو هذا بنوريكم rapidement كيفاش ديبلوكيو هذا ال personnage. ماشي واعر كاع، في يطلب شويه وقت وتسي تفهم ال game. هذا ما كان. Voilà l'équipe. من تسبوني la première fois ما يكون عندك والو، ما يكون عندك هذا البنيان، ما يكون عندك والو، même هذا يكون عندك غير هذا الدب هذا. l'essentiel انت تهضر مع الدب هذا يقول لك واش تبني واش دير et tout et tout. ها مينا par exemple نقول له واش نطيقو نديرو، يقول لي améliorer la base. par exemple درنا exemple améliorer la base، mais انا ما améliorer la base ما والو. l'essentiel نوريكم واش تبنوا واش يليق لكم. بحال المنيو تاع البنيان تاع هذا ال monde هذا، بني exactement هذه، انت تلقى عندك غير هذه برك، هذه با تبنيها demande لك اللوح، اللوح غادي تلقاه في الارض طايح سهل مهل. ها انا اللوح هذا كاع راني رافدو لي كان هنايا، مانيش عارف اللي يعاود يسبوني ولا ما يعاودش يسبوني. l'essentiel انت تلقى اللوح طايح في الارض، ما يكون عندك والو، ما يكون عندك loot، ما يكون عندك حتى حاجة. Voilà تلقى اللوح كيما هكا، ها تلقى اللوح كيما هاك، لوتيه لوتي قد اللي طيق، لوتي اللوح، لوتي الحجرة، الحجرة ثاني تلقاها كيما هكا لوتيها، لوتي اللي طيق عليها، اللي طيق لوتيها لوتيها. l'essentiel les camps نوريكم في ال camp واش يلق قاعد دير. Voilà رانا في ال camp الاولى، تبني الدار هذه هاي وينه كيما راني بانيها هنايا هكا وحده برك ما تهمش، هاي وينه exact. ها تسحق 6 تاع اللوح، من تبنيها وتكمل، تبنيها وتكمل، ابنيها مطرح، دير مطرح، المطرح ها وينه، او المطرح فوق راسي ها وينه. ومن بعد ابني هذه l'établi باه تجيب منو الشاقور وهذه la pioche هذه. En plus لازم تجيب هذه، لا تشوف كي دير باه تصنع هذا السيف هذا، السيف باه تصنعو تحتاج لهذا. ها وينه، ها جي مانيش باين نهضر معاك تا، ها وينه تحتاج هذه، هذه دخل لها اللوح تخرج لك هاد la ressource هذه. Par exemple نعطيك exemple، راه عندي شوية تاع اللوح voilà، donc نكليكي غير على ال plus هذا او الفوق تخرج لي هذا ال outil هذا اللي نسحقو هنا. ها نديه هيا بهذا l'outil، روح هنا نصنع واش حبيت. يا ودي مش باين نهضر معاك ربع، نصنع واش حبيت. بالا شاقور ما يسحقش، شاقور يسحق غير اللوح normal والحجرة، ولا la pioche هذه تسحق غير اللوح برك. السيف يسحق ها وين يسحق 5 تاع هاد la tige هذه اللي تصنعها. Voilà ندير لها fabriquer بندافع على روحي. L'essentiel هادو obligé تصنعهم في ال début. ومن بعد وين راهي ديك الحية هذيك هاي وينها. ومن بعد يليق تصنع هذه، يليق هذه تبنيها، هذه باه تبنيها تلقاها وين تلقاها، والله ماني عاقل وين تلقاها. المهم تلقاها غير هنا، غير مع هادو. هاي وينها، ها هاي وينها، سموها توتام. هاي وينها توتام، تسحق اللوح والحجرة، هذا ما كان. من تجيك من يكون عندك اللوح والحجرة يجوك هاد les bots هادو، هاد les bots هادو هضر معاهم. Par exemple هذا bot جديد جاني، هضر مع ال bot. ومن بعد الاولى ما عندك ما دير له، خاص تجيك غير continue continue continue. La deuxième fois هضر مع la deuxième fois دير له venez vivre dans mon village، شغل تانفيتيه باه يجي عندك ال village تاعك. هادي important باه ديبلوكي ال personnage هاد ال skin هذا. قال لك ما عندكش مطرح، شنو ندير انايا؟ عندي كيفاش ما عنديش؟ عندي مطرح. راكي تشكلي؟ وين راهي؟ راكي تشكلي؟ عندي مطرح. Venez dans mon village, continuez, continuez, continuez. Si vous améliorez le niveau de votre village, je reconsidère votre. ايه صح، هذه demandات لي نطور ال village تاعي. L'essentiel نتوما لكم باغيين تلعبوا هذا ال mode، دبروا ريسانكم، طور ال village تاعك. هاي وينها بتطورو؟ الا نجيب الا naviguer كاع هاد الصوالح بنطور ال village تاعي. L'essentiel تاعي الاولى كاع ي demander لك مطرح، اصنع له مطرح كيما هكا، اي يولي عندك هذا ال bot هذاك، شغل ال bot يولي عايش عندك في ال village تاعك. من موراها من دير كاع هاد les étapes، l'étape الاولى تبني هادو، l'étape deuxième تبني هادي هاد ال totem، l'étape troisième inviter bot باه يعيش عندك، bot واحد برك، هذا ما كان با débloquer skin، inviter bot باه يعيش عندك. L'étape ال quatrième التالية كاع لازم تصنع هذه تاع la flèche. هاي وينه؟ Arbalète. شا تسحق l'arbalète؟ تسحق ال corde وهاد la tige de bois. هاد la tige de bois نجيبوها منا، نصنعوها منا، وال corde نصنعوها بهذه. تما لازم نروح looter. دوك نوريكم كيفاش نصنعها l'arbalète. كيما تصنع l'arbalète كيما تصنع كلش، الصح كاع لل looter. الا تروح ت looter، هذا ما الصح كاع ت looter. الكبش، اروح الكبش نحكوله باه يعطينا الصوف. Voilà، يعطيك الصوف. هذيك الاخرى اللي نسحقوها هاي وينه؟ يعطوها لنا هنا. و même temps ماكله باه تاكل. ها الماكله. نجيبو الصوف من عند الكبش، غادي نسحقو الصوف، نسحقو اللوح. تحكي لك ولا مازال؟ ارواح ارواح، وين راك رايح؟ ايش c'est bon، عطانا الصوف، ندو اللوح. نولو لل camp تاعنا. الدجاج ثاني تسحق الدجاج، نقول لك عليه. الاولى حكلو ما يعطيك البيض، ال deuxième وكتلو ما يعطيك الريش، خاطر تسحق الريش. Voilà، راه عندنا normalement واش يلزم لنا باه نصنعو la flèche ال bow هذيك. خصني وحده، non si خصني وحده هنايا. جات واقيلا، c'est bon، c'est bon، c'est bon. Voilà، تصنع ال corde، تديها، تصنع داك المطرق هذاك اللي قلت لكم عليه، وتجي لهنا تصنع l'arbalète هذه. خصني زوج هنايا، خصني زوج تاع هاد المطار. هاك ندير خمسة كاع. L'essentiel l'équipe، ما تنساوش ديروا لنا abonner و j'aime، commenter، دعمونا شويه، دعموا الشبيبه شويه. هاي يلا يلا. Voilà، وراهي هنا arbalète، هاي fabriquer arbalète راهي عندنا. دروك ن fabriquer و ال munitions تاعها. خصنا اللوح normal والريش تاع الدجاج. نجيبو غير اللوح normal. ما عنديش الشاقوره، ما عنديش. ايا خصنا غير الريش، خصنا اللوح. راني نتلف يا حاره البرد. ها اللوح. لو كان صنعت شاقوره نكسر الشجرة c'est bon نجيب اللوح. ما صنعت شاقوره ما عليناش. انا pour l'instant نجي نصنع هذه fabriquer. ايوا c'est bon normalement كيما هكا راه عندنا voilà راه عندنا la flèche هذه. L'essentiel l'équipe من ت inviter bot ال village تاعك وتبني كاع واش وريت لك هنايا، و l'étape التالية كاع هي تقتل ب la flèche تاعك هذا ال squelette هذا. هاي تقتل les squelettes هادو بها débloquer لك ال personnage. هذه l'étape باه débloquer ال personnage هذا. Voilà هنا رانا كملنا مع ال personnage هذا. نعاود نلخص لكم. الاولى كاع تبني دار، deuxième تبني هاد ال machine هادو، ال machine هادو تاع اللي تخدم بها. زيد تبني مطارح، بني زوج تاعي نهار في ال début بني زوج direct. من تبني مطارح دير هادي، بني هادي الطوتام. من تبني طوتام يجيك bot كيما هكا، كيما هذا قال لي طور ال village تاعك باه نجوني عندك. ما عليناش، انا pour l'instant ما يهمنيش هذا، انا كملنا معاهم كاع. دروك نوريكم كيفاش débloquer personnage troisième. Personnage troisième l'équipe يشد الوقت اكثر من هذه. Personnage troisième l'équipe لانو مازال ما débloqué توش، هي تدخلوا تلعبوا هذه Rocket Racing. تدخل تلعب Rocket Racing، هاي وينا Rocket Racing تاع طوموبيلات. باه débloquer ال personnage troisième l'équipe لازم تلحق or 3 niveau or 3. Pour l'instant انا مازال ما débloqué توش، راني نقول في واحد الساعة وانا نلعب مازال ما débloqué توش. دوك l'équipe دوك ن fini و ال game هذه، ال game هذه دوك ن fini وها بال شكون هذا اللي جونا عندي انا؟ ايه صاحبي رجعتو annulé تو. كيفاش quitter ال groupe؟ ايوا l'essentiel l'équipe دوك ندير لكم à peu près game تاع la course هذه باه تفهموا. Course شابة تمتع. Voilà l'équipe خليكم مع هاد la course. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا لنا j'aime abonner، خلونا les commentaires باه نعرفوا الى عجبكم الفيديو ولا لا لا. دعمونا شوية، هذا ما نطلبوا منكم. فرجة ممتعة. يا حاو ماشي يمشي يا حسرة ماشي démarrer، ما يبليش ماشي démarrer صرا خالي. خرج كاع من الطريق وعاود وليت. يلا نسيت روحي هذاك مع الفيديو كاع، والله انا نسيت روحي. معليش رانا deuxième سين كلاسوها au moins ماشي توالى. Au moins ما نكلاسيوش توالي. يلا درنيتو شحال رانا ويتي. هذا كان نساوي. من التالي تاع التوالا كلاسيتها cinquième. L'essentiel l'équipe يمينا مربحنا. Voilà وراني لاحق، راني argent deux. باه débloquer ال troisième personnage لازم تلحق or trois. هذا ما كان. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نقول لكم الى الحلقة القادمة ان شاء الله. تشاو.